السلام عليكم، مرحبا بكم مع جزء جديد من قصتنا. مشينا بلع طريقي وانا كنحاول نتهدى. قلت ليها واخا مادموزيل، تفضلي لطبلة اخرى، انا غنتكلف من الجميع. حسيت بها زادت تفقصات، هزات كاس اخر وخواتو على حوايجها. قالت لي الله يخليك وريني فين جا الحمام، راني وسخت حوايجي. قلت ليها واخا تفضلي معايا من هنا. غادي وهي كتعوج قدامي، من الحركات ديالها فهمتها شنو بغات. لقاتني داكشي كامل طالع ليا في راسي. مع وصلنا الحمام جراتني، دخلنا وبدات كتقرب ليا وانا عفتها. دفعتها اللور وقلت لها حيدي حوايجك. ضحكات ليا وقالت لي واخا. بدات كتحيد فيهم وانا مدور وجهي لجهة الباب، حتى حسيت بها سالات. تحنيت وهزيتهم ودفعتها حتى طاحت وخرجت. سديت عليها الباب وعلقت ديك البلاكة ديال مغلق للإصلاحات. رميت دوك الشريوطات في واحد البوبيل وتميت غادي فحال الا حتى شي حاجة ما وقعات. قال لي ياسين فين هي ديك ختنا اللي كانت معاك؟ قلت ليه راه فيها السريسرة واقيلا. بقى ياسين كيموت بالضحك، قال لي واه صاحبي حتى انت ما عندك زهر. حتى انا بديت كنضحك، تفكرت البلان اللي درت ليها كون راه غتحماق. المهم رجعت لخدمتي، هاز لي كوموند وكنفرقهم على الطبالي. كندوز الخدمة زوينة انا وياسين. المهم شي ساعة فحال هكاك حتى كيبان ليا ياسين كيعيط عليا. حطيت داكشي من يدي ومشيت لعندو. قلت ليه شنو كاين؟ قال لي خوك صاحبي راه كاين هنايا. قلت ليه كيفاش؟ واش متأكد؟ هو شكون اللي غيجيبو البلاصة فحال هادي؟ قال لي متأكد صاحبي. واش انا ما كنعرفش خوك زكريا؟ راه جا هو وشي صحابو وهاد لا كوموند راه ديالهم. قلت ليه صافي سير جيب ليهم داكشي اللي بغاو. قال لي عندك صاحبي دير لينا شي مشكل، هاد المرة راه المدير ما غيجيش من جهتنا. قلت ليه صافي تحرك بلا هضرة. جاب لي داكشي غادي بيه وانا كلي كنغلي ومعصب. مشيت كنقلب بعيني على الطبلة اللي جالس فيها حتى قشعتو. جالس هو وشي دراري ومدورين بيهم البنات. مشيت وخبطت داكشي اللي في يدي حتى كلشي قفز. هو غير شافني تصدم وشداتو الرعدة. قال لي سيمو. بان ليا داك صاحبو وقف وكيقول لي شكون هذا. درت لعندو حطيت يدي على كتفو وجلستو بلاصتو. درت لعند زكريا جريتو بلا شوها غادي بيه للفيستيار. دخلنا وسديت الباب رضختو مع الحيط. قلت ليه خليتيها بوحدها؟ بقى ساكت، ما حسيت براسي حتى عطيتو بواحد الشمال. جاوبني البرهوش، واش خليتي عيشها بوحدها؟ قال لي شديتو من حوايجو وكنرضخ فيه. قلت ليه اش كنقول لك انا يا المصيبه؟ ياك ديما كنوصيك باش ما تخليهاش بوحدها. انت شنو كدير؟ كدير غير داكشي اللي في راسك. واش باغي تحمقني؟ انت عارفنا راه ما عندناش مع ولاد الحومه، وإلا استغلوا الفرصه ما كاين حد ودخلوا عليها. قال لي راه الباب مسورت. قلت ليه واش حتى هداك باب اللي تكى عليه غيدخل يسكن معانا؟ هو كيقول لي سيمو عافاك خليني غير نهضر. قلت ليه ما عمرك ما غترجل وغدير عقلك، غتبقى ديما في عيني يا برهوش. مع حليت الباب لقيت المدير في وجهي. قال لي شنو واقع سيمو؟ بقيت غير كنشوف فيه. قلت ليه ممكن نخرج دابا؟ راه الوالده بقات بوحدها وخاصني نمشي عندها. شاف زكريا وقال لي صافي واخا، اصلا انت اليوم كان عندك روبو. قلت ليه شكرا. مشيت بالزربه حيدت الحوايج الخدمه ولبست حوايجي. خرجت وغادي طاير بالموطور قاصد الدار. وصلت وطلعت كنجري، كندق في الباب كنسمع صوت البكا ديال عيشة. بقيت كنغوت وصافي يا عيشة غير حلي الباب، راه غير انا هذا ما تخافيش. جات وحلات عليا الباب وتلاحت عليا. ولدي. بديت معنقة ومزير عليها. صافي ما تخافيش راه ما وقع والو. قالت لي راه هضرتي مع خوك فين هو دابا؟ عندك تكون واقع لي شي حاجة، وراه ما موالفش يخليني بوحدي. فقت ما لقيتوش في الدار وخفت.
بقيت كنخربق عليها في الهضره، راه غير واحد صاحبو مريض ومشى لعندو. قالت لي وشكون هاد الدري وعلاش خرج بلا ما يقولها لي؟ قلت لها واحد ما غتعرفيهش، غيكون ما بغاش يفيقك، اجي ندخلو. قالت لي اسمح لي يا ولدي خرجتك من الخدمه قبل من وقتك. قلت لها منيتك عايشه راه انت عندي هي نمبر وان. مشيت معها لبيتها، تكيتها وغطيتها، مشيت لبيتي وتلاحيت. البرهوش كان باقي ما جاش للدار، ما باغيش نعيط ليه، هاد الفشوش هو اللي خرج عليه. بقيت ناعس وكل ساعه كنقلب، ما بغاش يجيني النعاس. المهم الصباح كانت 6، نط باش يلا نوجد راسي ما نتعطلش على الامتحان اللي كان عندي. لقيت عيشة موجدة ليا الفطور، لبست حوايجي وقصيت بزربة. قلت لها يلا الوالدة انا مشيت. قالت لي سير ولدي الله ينجحك انا راضية عليك. قلت لها سدي الباب مزيان وما تحلي حتى شي واحد. قالت لي كون هاني. مشيت تحركت لافاك، وصلت بكري، دخلت باش ندوز الامتحان، خرجت. المهم كلشي هو هداك الحمد لله. هاد العام ما دابست مع حتى شي بروف. غادي للموطور حتى كنسمع سيمو، درت لقيتها بوتينة كانت كتقرا معايا، شفت فيها قالت لي ايوا خدمتي مزيان. قلت لها الحمد لله. قالت لي حتى انا خدمت مزيان. قلت لها المهم نخليك دابا. قالت لي السيمو عافاك ممكن ناخذ من وقتك شويه، بغيتك تشرح لي شي حاجه. قلت لها واخا امتى؟ قالت لي من دابا ساعتين نتلاقاو. خلات لي نمرتها ومشات. انا كيف العاده تحركت نيشان لاصال، منها نعاون المدرب ومنها نتلف الوقت بيد ما نتلاقى بختنا. صافي دازت ديك الساعتين، عيطت لبوتينة ودرنا فين غنتلاقاو. تحركت لعندها، وصلنا لقيتها سبقاتني جالسة وشادة شي وراق في يديها، كضرب في حناكة باش يحمارو زعما. غير شافتني جمعات الوقفة، مشيت ومديت ليها يدي، سلمت عليها وجلست. قالت لي كون غير مشينا لشي كافي، راه بابا عنده شحال من قهوة هنايا، كون جلسنا تماك باش ناخدو راحتنا. قلت لها لا ما كاينلاش، حيت اصلا ما غنبقاش معاك بزاف، راك عارفاني مشغول وتابعاني الخدمه. قالت لي اواه على انت خدام وفين؟ قلت لها في واحد النايت كلوب. قالت لي اش من واحد فيهم بالضبط؟ قلت لها كريستال. قالت لي انت خدام تماك وانا ما عمري ما شفتك. مشيت ليه شحال من مره كيقولوا بلي هذاك احسن كلوب في كازا. قلت لها دابا شنو بغيتي؟ شنو خاصني نفهمك حيت راني غنتعطل؟ البنت يحسب لكم حشمات بحال الا جايباني باش نتعارفو ماشي باش نشرح ليها. بدات الداويه حتى صدماتني بهضرتها. قالت لي بلي غيشريو شي مستثمرين جداد وكلشي غيتبدل. قلت لها كيفاش؟ قالت لي على ما فراسكش، بابا كيعرف الماناجر مشي هو اللي قال ليه بلي غيبيعو، غيشريوه شي وحدين لاباس عليهم. هي كتهضر وانا غير ساهي. قالت لي يمكن الناس اللي غيشريوه مغاربه وعايشين في اسبانيا. قلت لها كيفاش غيبدلوا كلشي؟ قالت لي يمكن غيديروا بلاصه الكلوب شي حاجه اخرى ويخدموا الناس من تماك. نض جمعت الوقفه وجمعت الباسي والوراق، درت الشكاره في ظهري وتحركت، خليتها كتعيط عليا. مشيت للموطور، طلعت وكنصوني لياسين والو ما كيجاوبش. بقيت مدابز معاه حتى جاوبني. قلت لي علاش ما قلتيهاش ليا؟ قال لي وعليكم السلام. قلت ليه قلت ليه علاش صاحبي ما قلتيش ليا بلي غيجريو علينا؟ قال لي ما بغيتكش تبقى مبرزط، قلت حتى دوز هاد 3 ايام د الامتحانات وعاد نقولها ليك. قلت ليه وشنو غيديروا معانا؟ قال لي ورا خاصنا نقلبوا على راسنا في جهه اخرى. خليته وقطعت. طالع فوق الموطور كان ديماري، انا غنوري لجد بوهم كيفاش يخوروني في خدمتي. وصلت ما غادي داخل، وقف قدامي الكارد كور. قال لي السيمو فين غادي؟ قلت لي علاش؟ قال لي ماشي وقت الخدمه ديالك هذا، اصلا دابا شويه غيجيو شي ضيوف مهمين، كنت باغي نضربو ولكن ما بغيتش نضيع جهدي معاه. قلت ليه صافي غناخد غير شي وراق القرايه ديالي وغنمشي. قال لي حتى الليل واجي خودو. قلت ليه لا راه عندي امتحان. جا هذاك اللي معاه وقال ليه صافي خليه يدخل. دخلت هو يقول لي ما تعطلش السيمو. لقيت الكلوب خاوي فيه غير شي رجال قلال عمرني ما شفتهم جالسين كيقادو في المحل. لقيت المناجر قال لي شكون انت؟
شنو كدير هنايا؟ خرج دابا. جا المدير كيجري قال لي السيم واش كدير هنا ولدي؟ سير حتى الليل ورجع، راه الخدمة باقا ما بدات. قلت ليه على اين خدمة كدوي؟ الخدمة اللي غتجريو علينا منا من مورا كاع داكشي اللي دوزنا وديك تمارة الكحلة اللي ضربنا، غتلوحونا على واحد الكلاب. انا علاش اصلا كنفرع مخي معاك؟ نتوما ما كنبانوش ليكم حنايا، كتدخلوا فلوس صحيحة على ظهرنا، كتعطيونا غير الشياطة. بالي داك المناجر كيعيط على شي واحد، اجي خرج عليا هاد الشمكار من هنا. كيفاش كتخدموا الناس فحال هادو؟ المدير بدا غير كيقفقف. لا سيدي، راه ولد نقي وظريف، غير وقع شي سوء فهم. كيجر فيا وكيهضر ليا في ودني. اسكت المسخوط، راه غتخرج على راسك، راه غندوي عليكم باش تخدم معاهم، نصرت يدي منه. قلت ليه حيد عليا، انا اصلا ما بقيتش باغي نخدم لا عندك ولا عند هاد الموسخين اللي غيشريو الكلوب. انا الحاجه اللي بقات فيا هي ما علمتوناش، بغيتو تزربوا علينا وترميونا. شوف باش نجيك من الاخر، بغيت فلوسي ديال هاد الشهر والله يعاونكم، غنمشي في حالي. وانا هكاك حتى كيبان ليا داك المناجر كيترعد. مادام ياسمين درت لقيتها واحد ختنا بيضا وشعرها كحل، مرجعاه اللور، لابسه جين وكويره، ومعاه شي واحد واقف حداه. قالت لينا شنو واقع هنايا؟ اش هاد الغوات؟ قلت ليها وانتي مالك؟ بالي المناجر قرب يسخف، هذا مالو؟ جا لعندي داك الشهاب اللي كان واقف حداها، قال لي واش عارف راسك مع من كتهضر؟ جا المدير كيجر فيا، زيد وسكتنا فضحتينا. قالت لي هي شكون هذا؟ قال لها المناجر ماشي شي حاجه مهمه، غير تفضلي يا انسه ياسمين. قالت ليه ما دويتش معاك انت سي محمد؟ شكون هاد الولد؟ هضرات مع المدير ديالي، قال لي هذا بنتي غير سيرفر كان خدام هنايا معايا، راه غير معصب شويه وصافي، اما هو راه ولد الناس ومعقول. طلقت منه وقلت ليه ولاش كتشرح ليها هاد الشي؟ قالت لي راه حيت انا اللي سولته واقيلا. قلت لها وشكون انت باش تسولي عليا؟ قال لي المدير راه غير معصب حيت نتوما غتشريو الكلوب وهو غيخرج من الخدمه. قالت لي هو الا كان فحال هكا نعطيوه التعويضات ديالو وخليوه يمشي فحالو. قربت ليها وقلت لها واش انت عندك خريه في بلاصه عقلك؟ داك الشهيب اللي حداها بغا يدير فيها قافز، جا باغي يضربني، خويت بيه وعطيتو بالركبه للكرش، طاح كيتمحكك. جات لعندو كتقول ليه صامويل واش لاباس؟ خليتو مخرجش مكشكش. طلعت في الموطور وتحركت للدرب، وصلت ضربت داك الموطور مع التروطوار، كلشي بقى كيشوف فيا. طرت لجهة الباب كيبان ليا سعد خولا مياء جالس هو وربعتو كيحنزو. قلتلهم اش كديرو هنايا؟ غبرة من قدامي قبل ما نقتل امك. قال لي وراه خوك مطلع اختي لعندو للدار وحابسها. ما عقلتش على راسي، حسيت لاحيت عليه، كندخل ليه في وجهو. دوك اللي معاه شي هرب وشي كيفك، والو ما قدروش يفرقوني عليه. بردت فيه قاع جنوني. جا زكريا هابط حفيان كيجر فيا، صافي يا خويا بركة. قلت ليهم باقي نلقى شي واحد كيدور هنا غنقتلو. درت كتبان ليا لامياء، قلت ليها يلا تبعيه اخر برا نشوفك في هاد الدار. مشيت لجهة الباب ضربتو برجلي، طاح في البلاصة حتى هو كان غير على سبة. طلعت في الدروج حلت الوالدة مخلوعة. قلت لها غير انا. قالت لي سيمو شنو واقع؟ قلت لها ما كاين والو، سيري عطي الراحة لراسك. مشيت وهزيت ساكي، تحركت لاصال، بقيت كنلعب البوكس وباين من وجهي معصب. داك الساك د الرملة كيمشي وكيعاود يرجع لعندي. المدرب لاحظ بلي كنت معصب، قال لي سيمو اجي معايا. دخلنا لواحد البيت وجلست، جا حط يدو على كتفي، قال لي شنو واقع سيمو؟ عمرني ما شفتك في هاد الحالة. ما جاوبتش، خديت القرعة الماء باش نشرب. قلت ليه ما كنحملش الحقرة، اسمح لي عافاك على هادشي اللي درت. قال لي ما درتي والو، انا تخلعت عليك وصافي. تقيس على راسك، انا عارفك دمك سخون، هاد الاعصاب غيخرجوا عليك. خليتو تحركت، كيبان ليا تليفوني كيصوني، لقيتو زكريا، ما كان فيا اللي يدوي مع شي واحد. مشيت خديت الموطور وتحركت للتيران. داك القنت كان هو الكوان ديالي، ديك البلاصة كالم وكتكون خاوية. مع وقفت تماك كنحس بشي خبطة على راسي، ما قدرتش نقاوم، طحت على الارض.
دارو بيا شي ربعة كيضربو فيا برجليهم، شوية واحد فيهم هز موسو غرسو ليا في فخدي، مقدرتش نشوفهم، قوة الضربة طاحت ليا ضباب على عيني، حتى مبقيت كنقشع والو. دازت شي ربع ساعة والدمعيات كتشرشر من راسي ومن فخدي، وكلشي كيضرني، حتى كنسمع شي حد كيعيط: سيمو. الصوت الاول كان ديال عشيري ياسين، والصوت الثاني كان ديال عيشة ميمتي. جا ياسين كيهز ليا فراسي، انا ما كنشوف والو، كنسمع غير الصوت. شويه جات لومبيلونس وهزاتني، كنسمع ياسين كيهضر مع شي واحد في التليفون، كيقول ليه فين. صافي انا جاي. طلعت الوالده ركبات حدايا، كان اخر صوت سمعته هو صوتها وهي كتبكي، صوت ديك لانفيرميير كتقول لهم الضربه خطيره في الراس وكسور على مستوى الجسم وطعنه بسكين في الفخذ. موراها والو، غير الظلام.